بسم الله، السلام عليكم، اخوكم عبد الرحمن toujours. اللهم صل على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. رانا le 20 اليوم، يوم السبت، عندنا le 20، مازال انتاج، مازال انتاج متواصل، مازال انتاج متواصل، ومازال رانا ناكل في الفروخه. يا خوتي ما تكونوش حساده، واحد واحد يكومونتي ajouter خوه، راكم فاهمين يا خوتي. التيك توك راه فيه غير التفاهة وفيه غير الشكيل. رانا نفيدو بعضنا بعض، حنا نديرو في حاجة كما قال لك حاجة نقية وحاجه مليحة يا خوتي. هذه هي. المهم ندخلوا في الموضوع. مازال الانتاج خوتي، مازال الانتاج، واللي عنده ازواج مازال ما يكرهش، مازال toujours انتاج مازال متواصل خوتي. مع اخوكم عبد الرحمن toujours. هذه هي، رانا ناكلو في الفروخة toujours، الحمد لله. وهذا كاع بفضل الله عز وجل، واللي يشوف الفيديو يبارك. ومازال كاين الفروخة ومازال من هي كاين البيض والحمد لله. ها هو يا خوتي، سير خوتي، وبارك الله فيكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وكما قلت لكم في الفيديو السابق، واحد ي ajouter واحد، واحد كما نقولوا اللي ربي المقنين كاع، اللي ربوا المقنين كاع يعاونوا بعضهم بعض. صاي خوتي، نطغاو حنا ثاني في التيك توك. بارك الله فيكم، خوكم عبد الرحمن، السلام عليكم.